السلام عليكم احبابنا، اليوم نحكيو على القراية في l'Algérie. هي بكري كانوا مزيرين بزاف مع الدراري في القراية وملي يكونوا صغار. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة. حميم رضا مدير مدرسة ولاد علي. يا اخي معك انس بوزغوب مدير مدرسه النجاح. ماشي انت يا اللي قتلت ال deux élèves هادوك؟ طبعا نقتلهم يا اخي. تعرف الاولاني واش دار لي؟ واش دار لك؟ كتب طريق ما دارش فوق الكتبة هذيك. على بالك باللي ما درت له والو. كنحكي لك ال deuxième تحير. واش دار؟ عباك واش دار؟ واش دار؟ هذاك ماشي قتلته، هذاك قتلته هو بابا يماه ونكلت بالجثث تاعهم يا محاين. عباك واش دار؟ واش دار؟ كتب مدرسة تم مفتوحة يا عجب. ما درتش مربوط. ليك exterminer العائلة تاعو كاملة. داخل الزمان يا خويا، داخل الزمان. المهم متشرفين يا الاخ. مع من خبزت انت يا اخي؟ كانوا بكري المعلمين يخلقوا concurrence كبيرة ما بين الدراري ويديروا مسابقات باش يطلعوا ال niveau. T'imagines زعما بكري finale تاع coupe du monde تاع الاعراب. مضارع مضاف اليه. Allez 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 مضاف اليه. يا صايب من اسم حرف دار اسم مجرور بيني بعد عبد من من قوة الطفل اللي يوالف الإعراب يولي يعرب n'importe quelle حبسة تحتها خط، capable même يعرب النيف تاع باباه إذا كانوا les moustaches تاوعو هكا. Et oui هادشي كامل خلى القراية وال domaine تاع العلم عندهم قيمة كبيرة بكري. يا وليد دوا، واش راك حاب تولي كي تكبر يا البفون؟ الله اكبر، وليدي معلم يربي الاجيال، راني فخور بك. Mais دوكا القراية والعلم ما عندهمش كامل قيمة. 3 ايام ما جاتش entraîner، donc تفاهم معاه، donc تفاهم معاه. اروح لهنا الكلبة، وين كنت؟ 3 ايام ما درتش entraîner، وين كنت؟ كنت تقرا مع واحد صاحبك وهدرتها normal هكذا ما حشمش. يا عجبا يا ربي بهدلتني على بالك. تبعني في القراية. شوف ولاد الجيران، شوف واحد مسيني في مولوديا، واحد مسيني في JSK. وليدي وشنو هو قارية، والله غير نعاقب جدك. شوف شد البالون دوك تخرج تلعب ماتش هكذا في السخانه. شد شوف ما تبكيش ما تبكيش. شوف نتفاهموا حاجة، entraîner السمانه complet مليح، في ال week-end نخليك تقرا. ماشي غير من التلاميذ ولا والديهم، mais même ال programme اللي نقراوه فيه بزاف حاجات اللي ما عندهم حتى معنى وما ينفعونا في والو. انا par exemple على بالي باللي pi تساوي 3.14 ومن بعد jamais زعما نفعتني هكذا. عندك صاحب رخصة السياقة؟ علاش يا chef؟ Appel urgent. صح في شحال؟ 3.15 3.14. ايوا هاك رخصة السياقة. بارك الله فيك. ايه حقا انا pi نفعتني، pi نتوما fort. هادشي كامل c'est parce que القراية ما ولاش تقدر تضمن لك مستقبل مليح، بالعكس هي اللي تزيد تهلكك. السلام عليكم خويا، كاش اخبار؟ اييه ما شفيش عليا يا اخي، انت كنت قاري بكري انا كنت نكوبيي عليك. ما تقوليش الحمار تاع ال classe. انا هو. خويا لاباس لاباس والله غير الحمد لله. واش داير فيهم؟ تعرف كملت قرايتي 10 سنين ودوك راهي في الشركة راني prof تاع عربية. وانت واش داير فيها؟ انا والله غير شوف حوزوني من primaire ومن بعد والله غير شفت شوية هذا معرفة طبعوني راني دوكا رئيس مجلس ادارة هكذا. ماشي قلت لك رئيس مجلس ادارة. طلع الفراك شوف طلع. الفراك يا هاك والله غير تديهم كاع، والله غير تروح قهوة حليب انا عندي هادو. و même كي تروح تخطب دوكا هكذا والله غير خسارة عليك، عيب عليك يا وليد، وتجي تخطبني في بنتي وما تصارحنيش باللي انت قاري. والله يا عمو غير خفت نشوه السمعة ديالي. ولكن لازم عليك تصارحني دوكا. كيفاش انا نمد لك بنتي؟ انا بنتي واش حتاكل؟ تاكل جواز تاع management انا ولا شطحة تاع marketing ولا شنو؟ يعني la logique تاع العباد تبدلت كامل، ولا القاري يغيب. ما تقوليش ما سمعتش الصرا الخير. الخير والصرا يا ودي اسكت برك مسكين، والله غير دا ماجستير يا خويا. تصرات له. الله يسترنا يا خويا، والله ما على بالي. عندها يا ربي 15 يوم كان لاباس به normal، شفتو انا عارف كيفاش هكذا كان جايبها في صراحة حتى كمل قرايته يا خويا. والله العظيم غير وليد فاميليا ما يستاهل، ما نكذبش عليك. ايه بصح يا خويا المخالطه مخالطة يتبع لينا في رفقاء السوء. شحال من خطره نصحته قلت له خطيه. يتبع لنا في وليد الطبيبة يعمر له في راسو وقرا قرا قرا قرا. كان bien معانا. ايه بصح كان جايبها قصرها وكما قرايته دوكا راهي طفرت، دوكا ما نعرفش ولا حيدوم له حنا ولا قرايته يا خويا. سير حنايا. L'épisode تاع اليوم كانت على القراية في l'Algérie، j'espère تكون عجبتكم. Bien sûr c'était juste قصره و plaisir. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله غدوه. انا ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش. الحمد لله. واش داير فيها؟ انا والله غير واش داير؟ برج ديالي كتب مدرسة مفتوحة ماشي مربوطة. C'est bon. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا وليد دوما واش راك حاب تولي كي تكبر هنا الكل؟ ما تبليش. بالعقل. انا والله غير حاجة شوف. وانت انا مالي. لا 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 انا ما درت هذيك الخطبة فوق الطايره. ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube وباش يلحقكم جديد، و surtout باش نقعدوا en contact ما عليكم غير ب j'aime في la page Facebook.